يلا شام ساوند 963. ايوه يا ايزاك. ايش ريك؟ يلا شفت لي باكيت الخمرة والمايك عندك، عطيها. يلا لعيون ربك روح. شغلت السيجارة وقلت نضرب هالحشيش. أيوة. بعد الحشيش أكيد في سندويشة شيش. شغلت الحشيشة وأيوة كده يا وديع، خد لك وحدة اسمع مني ما بتضيع. داني شو صار لك؟ قوم يلا وقف، صار مثل المجنون ينطط ويزقف. اللي علمك على الدخان ما هدلك على الدكان، لك يلا قوم المرق وانا وين مكان. صار معي هلوسة وادمان، بجوع وبسمع الموسيقى كمان. صرت اتضحك لحتى هربوا الاسنان، يا رب اسناني صاروا بكل مكان. اللي بعيني اكشن وشام ساوند ايوه هيك، ومع فيرا العربي يلا ارفع ايديك. بس لا تقلي joint كمان تمام، كان معكن اكزيت يلا سلام. حكم في كون بعدها بيجي flow، طفي الضوء قوم نرقص slow، خلي البسة تقول عو بدل النو. فرطه بعدها قوم دقو، احرقه بعدها قوم لفو، فجره صار جسمه يحكو. انا اكزيت كنت عم شعل الجو، هلا صار دور ابو الدور. داني MC yo، يلا اسمع ال flow، speed bass hardcore او حتى slow. لما اضرب تشتغل حواس الخمسة. كان اكزيت حدي وقعت منه خمسة. في بنت وراي لطشتني غمزة، وبعد الغمزة كان وراها لمسة. فصلي فصلي فصلان من الفصل، في نحلة قدامي شدتها بالحبلة. فجرت هال weed خدلك سحبة يا man، المرجوانا هون عم تدور بكل مكان. حسيت فيوزات مخي صارت اللي هباي، وبعد الحشيش اكيد في كاسة شاي. طلعت على الارض لقيت نملة مقطوع راسها، اكيد النملة مثلي غرقانة باحساسها. خلصت هالغنية يلا نقوم ننام، انتبه داني واكزيت يطلعوا لك بالمنام. حكم في كون بعدها بيجي flow، طفي الضوء قوم نرقص slow، خلي البسة تقول عو بدل النو. فرطه بعدها قوم دقو، احرقه بعدها قوم لفو، فجره صار جسمه يحكو. انا اكزيت كنت عم شعل الجو، هلا صار دور ابو الدور. حكم في كون بعدها بيجي flow، نطفي الضوء قوم نرقص slow، نخلي البسة تقول عو بدل النو. فرطه بعدها قوم دقو، احرقه بعدها قوم لفو، فجره صار جسمه يحكو. انا اكزيت كنت عم شعل الجو، هلا صار.